السلام عليكم يا احلى متابعين، اهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد، ورجعنا لكم اليوم بردة فعلنا على ليالي الابطال، ليالي الابطال ريال مدريد، ليالي الفم ملك حاجة، الأبطال. ليالي عوده ريال مدريد والله الى دوري اشتقنا لهم. الابطال، ولكن عوده قوية مع ليفربول يعني في أكيد، جحيم دوري الانفيلد. تخيل هاي معلم بتخوف. بعدنا عم اقول له تحت الكواليس انه ما بتوقع تعادل، يعني اذا إيه، طلع يعني الريال- اذا طلع بالتعادل منيح، نطلع باقل لأنه- الخسار يعني بالانفيلد. الليفر بأسوأ حالاته، ولكن دوري الابطال ما فيك تحذر له. صح، ما تماماً. بتعرف امتى بينتفض، ما بتعرف الريال مدريد كمان تماماً. بدوري الابطال تلاقيه نتمنى وجه ثاني. الفوز، ولكن انه حلاوتها اذا تعادلنا معلم نرجع بالإياب. بالاياب، الريمونتادا ريمونتادا والله والسوالف. حي ورودريجو إيه، وشنو. إيه. تعودنا عليها تعودنا يعني، عليها، خاصة أيوة. بليالي الابطال يعني. ولا تنسونا اخواتي من ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات، ويلا على الفيديو. لا يا كامافينجا، لا يا أوه، كامافينجا. آه! لا ولو لا بكير على الجول. ايوه كفو كفو. حلو والله، ليفر فايت بقوة. حذاري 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 حذاري. حذاري صلاح صلاح. حرام الشوم. شو اول 4 دقائق يا زلمة، 3 دقائق جول. نونيز. ما بقول لك يا اخي والله ليفربول بأسوأ حالاته، بس بالدوري الابطال ما راح يكون ما مثل بعد الدوري المباراة الإنجليزي. باولها ما راح يكون مثل الدوري الانجليزي. لا يا عفو الله على هالجول. نينيز من وقت ما اشتروه ما فوت جول يمكن. على حظنا يا عفو الله على إي هالجول. والله، والله كانت والله جول حلو صراحة، نحكي جول حلو معلم. اول 4 دقائق عادي عادي جول، يلا مش مشكلة مش مشكلة عادي يا اخي. ما بتحمل مباراة مع الريال مدريد الا لما ياكل جول. ايه خلاص هي هسه فتحت المباراة معلم، صارت اجمل يعني الصراحة. جول جول معلم، استمتع شوي بالمباراة. جول بالوقت المبكر احسن، عرفت؟ ليك شو هاللعبة يا رجل، والله جول حلو. ايوه قلت لك جول حلو. اخ قلبي بيتفنن بيتفنن تفنن يا زلمة. هيني خيي جول واحد، شو احنا 89 كنا خسرانين جول فوتنا جول 3 جوال يا زلمة مع الستين. دافيد ألابا. يلا راس. بعيدة بعيدة سهلة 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 سهلة. بعيدة، فتحت المباراة فتحت. هين. اوه اوه ايوه خلاص امان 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 امان. شيل شيل كورتوا شيل. لا يا كورتوا، لا يا كورتوا. متعودينك تدافع عن ريال مدريد، مش تعطيهم هدية يا كورتوا. يا حرام. هاي عم يعوض لهم على نهائي دوري الابطال قد ما مو بهاي الطريقة يا زلمة، مو هيك يا كورتوا يا اخي والله لحالك يعني كان فيك يا اخي تشلف، روح طالعها ركنية يا زلمة. والله كان فيني يطالعها ركنية. جولين يا زلمة، هاي حاسس النار السيتي يا زلمة. لا السيتي ب 10 دقائق يا معلم جولين. يطلع بالتعادل ريال امورنا بخير. ليك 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 الارضية يا زلمة فيها شيء يا زلمة، عم يزحطوا اللعيبة. الهجمة من اولها فاشلة يا زلمة. كارفاخال رجع له اياها، عندك مساحتك يا كورتوا. شو صار معك؟ اوه اوه يا تيبو كورتوا، يلا يلا فداك. ركبته ركبته ركبته. ليك ليك هو طويلة. يا زلمة اول مرة الطول ما بينفع مع الحارس. طب شلف طلعها ركنيه يا زلمة، طلعها ركنيه ولا باكل هيك جول. ابواب الرومنتادا معلم. ايه ايه روحوا جول واحد برجعكم. يلا فيني يلا فيني يلا فيني. حلوة جونيور. فيني بنزيما. فيني فينيسيوس فينيسيوس فينيسيوس. شوك. ايه ايه هذا الريال، هذا الريال، هذا الريال. ايه من زمان هذا الريال يا كبير. 1-0 2-1 2-1 2-1 دقيقة 20 مباراة مولعة. هذا الريال. اي والله حرام اللي ما عم بيحضر دوري الابطال شو بيصير فيه. يا عفو الله على ليالي الابطال ما احلاها. اي والله ربع ساعة 3 اهداف، نار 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 قمة. ليك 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 على الشوط، لا تصد ولا ترد والله. عن جد من مطرح من مطرح القد يا زلمة. ذبحك ذبحك فيها يا اليسون. والله اول مرة بشوف فينيسيوس ايه بني بهالطريقة هاي. ايه البرازيل يا اخي وما انجبت. يا عفو الله. والله والله جول حلو. يا عفو الله. يلا يلا بترجع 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 بالمباراة، بترجع بالمباراة. اوه يا يما الثالث، كنا الثالث، كنا الثالث. شيل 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 ميليتاو، الله عليك، شيل يا ميليتاو. okay يا يما والله قلت كنا الثالث. والله شالها من تم الجول يا زلمة. خبط قلبي يا زلمة، شو مالك؟ شالها من تم الجول. شوف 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 شوف. حرام. شوف شوف شوف. والله إن قلت لك من تم الجول شالها، ولك من تم ولا الجول أيوة، شالها. أيوة. ولك تبلع يا ليفربول. اي والله تبلع. شيل. والله قلت جول ثالث. هاي اظن انه هذا اللي متعودين عليه نحن. تماما يا اخي. ميليتاو، ميليتاو لما بده يلعب بتحسه بده يلعب، ولما ما بده يلعب بتحسه يا اخي هيك ما بده يلعب. مزاجي يا أخي. هون صاب لابا، صاب لابا يا حرام. يلا. يلا من لنا غير بالاوقات جند الصعبة؟ المقاتل ناتشو. ناتشو. ناتشو هذا غير ناتشو لما العوزة معلم. معلم ابدا بنزل بروح جاهز. قتالية معلم غير. وخرج ألابا مصابا مدرجا بإصابته. عم عندنا جدول مباريات بخوف يا لابا والله. بربك يا إي والله زلمة. مشان الله مش هسه، مش هسه يا لابا. ناتشو ناتشو معلم. هناك جدا جدا إجباري. يا زلمة. لا مش اوه واحدة ثانية فينيسيوس، واحدة ثانية. اوه جابها الحارس، هاي جابها، جابها والله جابها. حلوة حلوة يا فيني، حلوة يا فيني. والله والله حلوة. والله وحش. شو مولع هالفينيسيوس. مولع. شوف يا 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 عفو الله. شو لو هذا؟ رافعها معلم شوي هيك لفوق. لوكا يلا كريم. اخ يلا كريم، كريم عائد من الاصابة يعني. ايه فالفيردي شوط. يا زلمة مين يا فالفيردي؟ عصافير يا فالفيردي. لا شايطة فكر حاله بمدريد، شايطة على العاصمة. يا زلمة وين انت انا قلت وين؟ جول، انا بس شفت جري قلت جول. هدي يا رجل، هدي يا زلمة. والله بوضعية حسنة والله العظيم يا قلت فالفيردي. جول والله. طب يا اخي هدي، هدي يا رجل. كثير مش عالية، عالية لا، طلعت من المشكلة مش الملعب. من فالفيردي خي، المشكلة من الأرضية. حق على الأرضية؟ صح. اوه حرام. إيه، فيني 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 جاب. حرام. واحدة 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 واحدة. يا عفو الله. حاسس معلم شو اسمه تبع 2018 تبع بنزيما. حما يا رجل. يا عفو الله. ويلي. شو يا أليسون؟ واحدة بواحدة خيي، غلط شو؟ حارسنا غلط تماماً. حارسهم ابدا. ايوه تماماً، والله. كلوب عم يقول هيك. شهادة كلوب اللي عم بيصفق. لك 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 فالفيردي بس يا زلمة. لك يا البيني. ويلي يا ويلي. انا خلص معلم انا راحت. قلت براحتك. اوه اوه. الا انت يا اليسون، الا والله انت يا اليسون. خلاص كورتوا مرة ضيعها. ليك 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 ليك، راجع راجع فينيسيوس، راجع يا معلم، خلص بده يفوت. حلوة والله، حلوة والله، حلوة يا اخي. لا انه مشان ما حد يطلع يحكي على كورتوا بيحكوا على اثنيناتهم ايوه سوا. صح، حارسين غلطوا. ايه هسه معلم نسينا غلطة كورتوا احنا. يا زلمة حسن حط جول يا زلمة. وحش كورتوا. خلص ايوه سهل عليه. صح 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 كورتوا. اي روح فالفيردي. والله والله يا زلمة فالفيردي بتشوفه يمين، بتشوفه يسار، بتشوفه فيني. يلا فينيسيوس. يا رودريجو. حرام الدفاع. حرام عليك يا رودريجو. والله قلت جول. يا حرام يا حرام. لوكا مودريتش. ميليتاو. يا يما شو هاد؟ شو هاد؟ الريمونتادا، الريمونتادا يا ريال، الريمونتادا يا ريال. والله ريمونتادا. يا عفو الله. شباب خلف الكواليس قامت قامت على الصامت بس. مش لهالدرجة. مش هيك مش هيك. يا طولوا عفو بالكم يا الله. عم، طولوا بالكم. يا عفو الله. والله يا حلو، عفو والله حلو. الله، يا ليك ليك عفو ليك الله. ليك ليك. يا عفو، عم اقول لك من بين كل المدافعين حطه. شو هالميليتاو؟ شو هالميليتاو؟ والله وحش. شو البرازيل اللي انجبت لنا يا زلمة، صاروا حاطين ثلاث اجوال برازيليه يا زلمة. اثنين فينيسيوس هو رودريجو، بنزيما، رودريجو، كريم. بنزيما، شوط. رودريجو، كريم. بنزيما. كريم! كريم! خلاص اقتلوهم. خلاص، bye bye. اقتلوهم بالانفيلد. الى اللقاء ليفربول. اي والله كان إلى اللقاء بدنا انه ليفربول. نستمتع معكم بالاياب. احنا قلنا بس ان شاء الله نشوف، ها شوف يعني ليفربول غير بالدوري طلع ما بدنا فاتوا حطوا جولين باول ربع ساعة وخلاص. ما بعرف يعني هسه بدنا نستمتع احنا بالاياب، يعني شلون يعني بدكم ثلاث اجوال تتاهلوا على ريال مدريد ما متعودين. وبدون بدون ما احنا نفوت ولا جول. والله يعني. مو متعودين هيك نحن. احنا متعودين نكون خسرانين تمام. ونرجع على والله تماما. على البرنابيو. ما تماما يا اخي. بس هسه رومونتادا كمان بارضهم. كنا إيه، خسرانين 2-0 صحيح. وهسه 4-2 يا زلمة. شو كرة القدم يا زلمة؟ وشو الريال؟ شو يا الريال؟ زلمة ولا بال system شو ولا شيء. الريال؟ تخيل فريق واحد يكون خسران 2-0 يا زلمة ويرجع امام 4-2. ليفربول، وتعبان كمان ريال بهاي الفترة، يعني ما نظامي. اوعى اوعى. والله هيك شوطة حلوة ها، والله العظيم شوطة حلوة، بس وينك وين يعني؟ اذا ما ضربت يعني لو وصل على الجول في كورتوا يا كبير. شو بعرفني كورتوا بالشوط الاول غير الشوط الثاني. تمام خلص تعودوا علم. اوه يا مودريتش، حلوة مودريتش. سحب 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 سحب. فيني. فينيسيوس فينيسيوس فيني جولا. فينيسيوس. بنزيما. الخامس، بنزيما الخامس، الخامس. الخامس، أمن، أمن، الخامس، أمن. خامس خامس. ابلعوا ابلعوا بارضكم وطقكم خمسة. ولك بالخمسة، ولك بالخمسة. ويلي شو المباراة الله. يا زلمة، شو المباراة؟ دقيقة الله. 66. الله. تخيل فوز 8 بصير 8-2. يا عفو الله. ويلي. التاريخ يعد نفسه. مين بيذكركم نتيجة 8-2 وبدوري الأبطال كمان؟ يا عيني يا عيني. لا لا. لا انا مني علي يعني بعد جول 6-2 بتطلع حلوة يعني. تمام. عشان الاياب منزلهم شلة. ايه لا، وفينيسيوس وبنزيما زادها متعة معلم، طلع من الحارس وشاط. ولك ولك اخ يا كريم اخ. شو الدفاع هذا يا زلمة؟ شو هالوحش؟ والله العظيم لو وراجع من لو إصابة. حارتنا يا زلمة، وراجع من بالدفاع أكتر. إصابة يا زلمة. وجولين، عن جد صدقت صدقت مقولة ريال مدريد الأبطال غير الدوري، عن جد غير الدوري. بتحول يا زلمة. نعم. هسا عندكم مباراة السبت وعندكم مباراة مع برشلونة. مو بس سهولة ريال مدريد بيخلع التاج يعني، ما بيتخلى عن لقبه بهالسهولة يعني. ليك ليك احنا بدنا اياها معلم مثل رقم فالفيردي. 15. ايوه. لك يا اخي بنجيبها. حذاري. حلوة كورتو، خلاص صح صح كورتو شو فكروا راح يفوت هذا الجول. بعده نازل حميان شو معلم، بعرفني؟ فكر حاله بده يعمل شيء. وبهيك تكون نهاية الفيديو اخواتي، الف مبروك جمهور ريال مدريد، فوز تاريخي على ليفربول. يعني خسران 2-0 باول ربع ساعة يعني، انا ما كنت متوقعها بالخمسة يعني انا كنت متوقع تعادل اثنينات او فارق جول يعني. تماما 5-2 يعني والله ثقيل على ليفربول. مو متعودين على ريال مدريد بهي بالمباريات يعني. هسه بدنا نروح على الاياب معلم على سانتياغو برنابيو يعني ما بتزبط هيك، مو متعودين احنا كمشجعين ريالية يعني، مو متعودين على هيك. مش رح احضرها الصراحة تماما يا اخي، بدي احضر شيء، بدي احضر نابولي. تنطر للدقيقة 80، تنطر ريال يجيب لك الجول رودريجو، فما حاجة من الحكي هذا. على كل شو بدنا نعمل يعني؟ يعني برضه رومنتادا اليوم يعني مشي حالها يعني. عادة ريال مدريد عادة الريمونتادات يعني، صار انت ترابط اليوم معلم ريال مدريد بريمونتادا اجباري، عرفت شلون؟ يعني مع الايام ما عاد تقول ريمونتادا، صح. شو تقول ريال مدريد؟ صح. تفهم لحالك، عرفت خلاص شلون؟ معروفة الريمونتادا. لا تنسونا اخواتي من ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل التنبيهات. الى اللقاء.